عقلكم شنو رأيكم نروح نفطر بكربلاء؟ يلا شباب اتوكلوا بالله، صعدوا الغراض. يا بنقول يا الله ونتوكل. وبداها هذا علينا بكذبه، قال مره فطرت بتمرايه هالكبرها واحنا مبين هوايه مصدقينه واحنا صايمين يكذب ورايحين الكعبه. او صدق بالنسبه للصويره منين؟ من الكوت لو من بغداد؟ بدا يبين علينا اثار الجوع ومن يندل هذا البستان وين، وبعد معاناه الطريق والجوع واخيرا طبينا الكربلاء. نزور لو ناكل. لا هذا بعد له شويه ويتخربط. طبينا للمطعم وبديناها بتمره وشوربه. وقت يجيب الخبز وبين ما يجي الخبز انا بديت اتحارش بيه. شربتهم شاي على حسابي بلا منيه. وبعد ما كملنا هسه تعالوا نزور. وندخل اول شيء للامام العباس. ليش الامام العباس بناس اكثر من الامام الحسين؟ لحد الان بعد ما حد مطيني جواب مقنع، لانه صحن اكبر او لانه هو سموه كافل، لان مو بس كفل السيده زينب بل كفل كل الحاجات المستحصيه. وهسه نزور الامام الحسين عليه السلام. فانظروا، هل يحل لكم قتلي وانتهاك حرمتي؟ ألست ابن بنت نبيكم؟ فعلام تقاتلونني؟ استوت نشنشت، استوت دم رجع بوجهك. الحمد لله والشكر. او صدق ليش مهما تفتر وتدور على مطاعم طيبه ما تلقى طعم اطيب من طعم الثواب؟ بما انه زرنا كل الاشخاص اللي استشهدوا بمعركه الطف، من هو اخر شهيد في معركه الطف؟ من هو اخر شهيد في معركه الطف؟ جواب سهل، حسب خبرتي الامام الحسين. خطا. راح اجاوبك عليه. هو انا صح. عارفه بس سيد المتابعين يجاوبون. عرفه والله. انتم عرفتوا لو بعدكم؟ اذا عرفتوا اكتبوا لنا بالتعليقات. زياره مقبوله ان شاء الله، وانتظروني في فيديوهات جديده.